السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوغ نكملو على الالغوريثم دي كروسكال، نديرو لامبليمونطاسيون ديالها. قلنا سي سا الالغوريثم. اوكي، بالنسبة لامبليمونطاسيون غتكون بون طويلة شوية. دونك سي سا الغراف اللي عندنا ايسي، مي غنديرو ليكزومبل سور ان اوتر غراف. اوكي، الغراف اللي غنجربو عليه الالغوريثم سي سا، هاد الغراف. دونك باش تعرفو سي كوا التيغي دو هاد كروسكال. Bon, comme le deuxième exercice, qu'on veut construire un réseau, figure-toi, avec un coût minimum pour relier 12 commutateurs. Les coûts de câblage sont donnés par le graphe G. Suite à une décision politique, les liaisons câblées GH et AE sont imposées. Donc, GH et AE sont imposées. Même si le poids minimal, c'est imposé. Donc, déterminer alors un câblage à coût minimal respectant ces contraintes. Donc, vous précisez l'algorithme utilisé, l'adaptation de cet algorithme au cas précis de l'exercice et enfin son application étape par étape. Donc, dès que l'adaptation, il y a un ajouté à deux juges ou après trier le خرين. Donc, نشوفوا الجراف سي سا الجراف فيه هاد لي زومي وخاصنا نديرو ديك التريتمون. دونك نديرو التريتمون افيك الالغوريثم دو كروسكال. دونك سي سا. الوغ الى جينا الكروسكال، دونك كروسكال اوكي هنا c'est l'exercice 2. Voilà, voilà. On va aller vers exercice 2. C'est ça exercice 2. Donc, quand on spécifie le nombre les vertices, c'est-à-dire le nombre les sommets, ou le nombre les edges, ou le nombre les liaisons. Ok, on crée le graphe. Donc, quoi, le graphe, créer graphe, je vois la fonction comment ça. Donc, la fonction créer graphe, كنعطيوها نمبر سومي نمبر ليزون وهي غتكري واحد الجراف كوم سا. دونك جراف بون هاد الجراف فيه نمبر سومي نمبر د ليزون و ان طابلو دارك. اوكي، الا مشينا عاوتاني ديكلاريشن اوف ذيس غنشوفو غنلقاو بلي صح. دونك كما تشوفوا هنا الجراف سي فيه نمبر ليان وواحد لارك والنمبر سومي. اوكي، سي سا نوتر graphe. Donc on fois dire الشيء ترجع الجراف تدير اللوكاسيون ديناميك tout ça. On fois dire هذيك سميتو غنديرو سيزير ارك. اوكي، سي كوا سيزير ارك؟ دونك سيزير ارك غتقرا من هذا الفيشي اكزودو. اوكي، نمشيو للفيشي اكزودو نشوفو واش كاين فيه. فوالا سي سا الفيشي اكزودو. دونك الفيشي اكزودو فوالا. دونك فيه هاد لي زيليمون. دونك فيه parce que ما شديتش البارتي اللي فوق. دونك فيه هاد الشيء. اوكي، دونك فيه هادوك لي فيه من سومي 0 ل 4 ل 5 عندهم لو بوا 3. من هاد السومي لهاد السومي عندهم هاد لو بوا انسي دو سويت. اوكي، هادو بجوج هما لي امبوزي جو بونس. دونك اون فيغا بيان. اوكي، دونك تنحطو هادوك لي زارك واش تنحطو في الفيل ولا في الفيشيي. الفيشيي تنحطو فيه A B وهاد لو بوا. اوكي، بالنسبه ل A سي 0 B سي 1. اوكي، تنديرو لي شيفر. دونك ونحطو عاوتاني A و E ونحطو 3 ابري سا. دونك يعني تتحط سوم اكستريميتي انيسيال اكستريميتي فينال والبوا. فوالا، دونك غنجيو دونك اون فوا سيزير هداك لارك. اون فوا سيزير دونك تنقراوها هما تنقراو الارك سورس لا والديستينيشن. فوالا، وهنا البوا. اوكي، تنستوكيوهم في داك لارك. اوكي، حيت لارك سي اون ستركتور اللي فيها 3 د لي بارتي. دونك الا مشينا اونكور اون فوا نديرو باب ديكلاريشن. نمشيو للديكلاريشن. ها هو ارك فيه 3 شوز، فيه السورس الديستينيشن والبوا. اوكي، دونك سي سا. دونك غتقرا داك الجراف ديالك. دونك سيتادير ان انصومبل دارك غتقراهم افيك دي بوا وغتعيط على لا فونكسيون كروسكال. دونك
دونك هي كروسكال. دابا غنشوفوا الفونكسيون ديالنا في لامبليمونطاسيون. دونك في البارتي امبليمونطاسيون ديال كروسكال سكون فا ريفي سي سا. دونك غنلقاو كومباري. دونك هي كروسكال. دونك سي سا كروسكال. نمشيو دابا نشوفو افيك كومباريو مع لوطر. كي نشوفو عندنا اف اكس و سا. دونك سي سامبل. هنا تكتبها الغوريثميك. دونك هنا خصنا الجراف. اوكي داك الجراف خصنا لوردر ديالو نجبدو لوردر. دونك خصنا لارك ريزولتا. هادي لي زارك دو لاربر بوا مينيمال. دونك هاد ريزولتا هي اف. اوكي سي بيان. int air size itérateur de résultat. هذا هو ليتيراتور ولا لا طاي ديال هاد الريزولتا. اوكي دابا راه فيه زيرو مازال ما اجوتينا والو زعما فيد. وهذا ايتيراتور بور لونسومبل دي زارك دو غراف يعني هادوك لي غراف الاخرين. الغراف دابا هو هاد اكس. اوكي فوالا نرجعو لسا ادابتاسيون. قلنا ادابتاسيون هادي هاد البارتي الا حيدناها صافي تتبقى راه لاربر ديال سميتو لا الالغوريثم ديال كروسكال. مي هنا بالنسبه لداك ليكزيرسيس زدنا هاد ادابتاسيون حيت غناجوتيو داك الاول ناجوتيو لارك الاول ورا لارك الثاني. اوكي هادو بجوج راهم كاينين في سميتو هما خصهم يتاجوتاو الوالا. هذا وهذا. دونك هاد 0 4 3 و 6 7 5 هما اللي غيتاجوتاو الاولى. دونك الا مشينا ل 0 4 سي كوا 0 4 3 0 0 1 2 3 4. دونك 0 4 3 هو هذا هو ا او راه امبوزي. بالنسبه ل ا او راه قال لك حتى هو امبوزي ها هو. دونك تا اجيتيو ا او ونقلبوا على جي اش شكون هو جي اش غنلقاو بلي سي 6 7 5. اوكي دونك تا اجيتيو هما الاولى. دونك سا باسكو سي امبوزي. الا ما كانش امبوزي غنحيدو هاد البارتي باش نديرو كروسكال. اوكي باش نمشيو مع كروسكال غدير غير هاد البارتي غتجي لهنا ديريكتومون غدير داك التري. ايتاب 1 هي انك تريي. اش قلنا هنا؟ قلنا il faut trier un ordre croissant de poids. Ok باش trier en langage C un ordre croissant de poids خصك تعطيني اش غنتريي. اوكي هو لاركس اش غن بون سي كوا لا طاي ديالو وتعطيني 16 اوف chaque élément وتعطيني لا فونكسيون دو كومباريزون. دونك هنا سي كويك سورت واحد لا فونكسيون ديجا كاينه في البيبليوتيك ديال لونغاج سي. الا مشينا لها كويك سورت غنلقاو سي صا خصك تبقى تريي ونوض كرواسون ديال لو بوا. اوكي دونك سي صا. دونك هذه هي لا فونكسيون دونك اللي غدير داك لو شوا. اوكي فين كنا هنا. اوكي فوالا دونك اون فوا نديرو داك sorting. دونك نسورتيو اون اوردر كرواسون دو بوا. دونك غنجيو allocation de table paire représentant le paire de chaque somme. هادي bon on va voir comment on va utiliser. دونك خاصك واحد الطابل بير باش تبقى تحط البير دو شاكان. دونك نخليو هاد البارتي نجيو دابا نشوفو لي بارتي الاخرين. initialisation de تو a moins 0 بالنسبه للبير. هادي غير بالنسبه للبير بغيتي البير. دونك فوالا لادابتاسيون اونكور بالنسبه لهادوك لي بير. الا بغيتي تجدي طابل بير خصك هادو راه ديجا ديفيني راك عارف سي كوا لو بير ديالهم. حيت في الاربر خاصك تعرف كل سومي سي كوا لو بير ديالها. وهذاك دونك هذيك السومي اللي غتختار الاولى غيكون البير ديالها موانزان. اوكي دونك غنجيو هنا نومبر ديتيراسيون اي دوردر ان موانزان. دونك خصنا هذاك اوردر موانزان سيتادير لوردر د غراف اللي هو ان. دونك هنا غنمشيو ان موانزان غنريبيتيو هادشي ان موانزان. اش غنبقاو نديرو اشاك فوا ارك سويفون. غناخد لارك سويفون هو هاد اي بلس بلس. دونك في هذيك لاطابل غتكون عندي واحد لاطابل بحال هكا. اوكي
راه ديجا هزيت هذاك الاول اللي امبوزي وهزيت الثاني اللي امبوزي. غنمشي للارك دابا، نمشي لهاد لارك وغنبدا من هاد لارك. جو في دونك فواغ واش هاد لارك il satisfait هادوك لي كونديسيون. شنو هما لي كونديسيون؟ اللي خاصو ما يكرييش واحد السيكل. اوكي فوالا، خاصو ما يكرييش واحد السيكل. سي سا الكونديسيون باسكو ديجا درنا التري. دونك هاد لارك دونك x trouvé paire arc suivant point source. Donc on va voir je te dire la fonction encore une fois. Donc trouver, c'est-à-dire trouver l'ensemble qui contient i. Donc هنا باش نديرو داك باش نشوفو واش il crée un cycle en or. خصنا نشوفو l'ensemble فاش كاين داك سميتو فاش كاين الاكس. اوكي جو بونس الاكس وي. دونك فاش كاين الاكس تروفي. اوكي نرجعو تاني. دونك غنشوفو هاد لي بير، هاد لا هاد السورس ديال هاد لارك اللي اختارينا دابا. غنشوفو اش من بارت سي كوا لو بير ديالو ولا سي كوا لونسومبل فاش كاين. اوكي دونك اون فوا نلقاو لونسومبل ديال لي زارك اللي كاين فيهم غنحطو اكس، حيت هادوك غيكون عندهم واحد الاكس. هادي تتسمى واحد الكونسيبت سميتو دي ايسيو الا بغيتو. دونك هنا غنجيو لهادي حتى هي خصنا نقلبو على لونسومبل فاش كاين هاد ايكغيك باش ما نكريوش داك السيكل. ملي قلت لكم باغ اكزومبل هنا خصنا ما نكريوش السيكل. دونك باغ اكزومبل ملي نهزو ونهزو هادو دابا. دونك هاد 6 وهادي هاد لارك 2 وهاد لارك اللي فيه 3 راه كاينين في واحد البارتي هنا في واحد لونسومبل ايسي. وبالنسبه هذا اللي غناجوتيو راه كاين في واحد لونسومبل هنا. دونك هذا غنشوف لونسومبل فاش كاين. دونك شاك اونسومبل هذاك الاكس ديالها تيكون ان سول نومبر. دونك باغ اكزومبل هاد لونسومبل ناخدو سي 9 هو اللي تيريبريزونتيها. وبالنسبه لهاد لونسومبل نقولو بون هادي نقولو سي 2 كي ريبريزونتي. المهم اون فوا فوار. دونك تدير شاك اونسومبل خصها واحد الريبريزونطون. اوكي غنمشيو لتروفي باش يبان داكشي مزيان. بون تنجي لهنا تنجي تروفي. اوكي غنشوف هذيك السومي اللي عطيتيني ديك الديستيناسيون. غنشوف البير ديالها نبقى نقلب على البير. الا ما لقيتش البير هو هذا، الا لقيت بلي البير موان زان دونك راه خاصني نرجعو هو النيت ريبريزونطون ديالي ديال لا سورس ولا ديال البروميير سومي هي البروميير سومي نيت. سينو خصني نشوف شكون اللي تيريبريزونتي هذيك دونك خصني ندير تروفي بير ونعطي بير 1 بير اي ديال ديك الديستيناسيون. نبقى نطلع دونك نبقى طالع. باغ اكزومبل هاد 6 سي كوا ريبريزونطون نقولو سي 9. دونك هاد 6 غنرجعو غنجيو نشوفو الريبريزونطون ديال 9. الا بدينا ب 9 راه غنلقاو بلي ريبريزونطون ديال 9 هو 9 النيت. اوكي اي ونبقاو غاديين هكا. دونك يعني ملي نبغي ناجوتي هذا راه غنلقى بلي ريبريزونطون ديال 6 هو 9 ونلقى بلي ريبريزونطون ديال 2 هو 9. دونك ما يمكن لياش ناجوتي هذا. اوكي دونك ما يمكنش تاجوتي هذاك حيت غيكري لك واحد السيكل. اوكي دونك هذه راه كاين الا بغيتي تقرا عليها مزيان كاين واحد الكونسيبت سميتو دي ايسيو هكا تكتب هكا دي ايسيو في لي غراف. دونك الا مشيتي دير هذا ديسجوانت اونيون جو بونس ديسجوانت اونيون غتبقى تشوف غتلقاه راه غيعاونك تفهم هادشي مزيان. دي ايسيو ولا ندير واحد فيديو على هاد دي ايسيو باش يبان لكم. اوكي دونك يعني تتقلب على البير الريبريزونطون تاع شاك سومي. الا لقيتي هذاك الريبريزونطون تاع ديك السومي والسومي الاخرى بحال دونك يعني راه غيكري لك واحد السيكل. اوكي دونك اش قلنا هنا درنا اف اكس ديفيرون دو ايغريك. هنا الا كان سي لا جو دو 7 نديروها كوم صا باش يبان. اوكي si la jeu de cet arc arrête ne génère pas un cycle, ajoutez-le ou là au résultat et incrémentez R16. Donc يعني الا كان هاد x و y ديفيرون راه ما كاينش السيكل صافي. غنمشيو للريزولطا R16++ تنزيدو فيه. دونك ملي ناجوتيو تنزيدو في داك 16 فوالا وتنديرو الاونيون. دونك هاد اونيون
هي تدير داخله في داك الدي اس يو. دونك هنا دونك غنديرو لونيون، غنقلبو على سميتو وسي كوم سا اون في لونيون. دونك بالنسبه لهاد لونيون باش نفهمو مزيان غنهضر على داك الدي اس يو في واحد الفيديو، باش حيت دابا الفيديو راه وصل ل 15 مينوت. دونك بلا ما نطولوا في هذا الفيديو غندير فيديو اخر وغنهضر فيه على الدي اس يو وغتفهم الكونسيبت اللي خدامين به هنا. اوكي دونك انت اش غدير؟ تتشوف الى اكس ديفيرون دو ايكغيك صافي تاجوتيه سميتو لهاديك لونسومبل صافي الريزولطا، تاجوتي هذا الريزولطا وتدير تتجمع بيناتهم. اوكي باغ اكزومبل كنا غناجوتيو هذا، دونك هذا راه خاصني اجوتيه، نقول بان هاد 5 الريبريزونطون نتاعها هو الريبريزونطون ديال 2 اللي هو 9، باش ملي نبغي ناجوتي مثلا هذا غنلقى بلي ريبريزونطون ديال 5 والريبريزونطون ديال 9 هو 9 دونك ما غناجوتيش هذا et ainsi de suite. Donc c'est ça le concept نتاع دي اس يو. دونك on va le voir après. وهنا في الاخر راه افيشاج ديال الريزولطا. دونك باش نافيشيو مع هذوك لي سومي ا بي سي دي درت واحد سومي ريال، واحد طابلو كوم سا. دونك هادي 0 هادي 1 et ainsi de suite. ملي نبغي نافيشي 0 نافيشي سميتو نافيشي نيت هذيك الاخرى نافيشي الليتر. دونك يعني سومي ريال ريزولطا اي بوين سورس. هاد سورس الا فيه 0 راه غنافيشي ا، فيه 2 غنافيشي سي et ainsi de suite. اوكي دونك هذا غير افيشاج. vous pouvez دونك ديروا البوز للفيديو تشوفوا هاد الافيشاج. اوكي دونك نديرو اوكي فوالا. دونك غنختاروا ليكزيرسيس 2. اخترنا ليكزيرسيس 2 فوالا تي افيشي كوم سا. voici les arcs arêtes de l'arbre de poids minimal. ها هما دونك غناخدو ا يو و جي او اش، هادو راه امبوزي غير باش نمشيو مع ليكزيرسيس. ملي ما يكونش عندك هذيك امبوزي صافي غتمشي ديريكتوم غتحيد هذيك لي بارتي اللي فيهم امبوزي. لي بارتي اللي فيهم امبوزي في الالغوريثم هما هادي، غتحيد هاد لي دو لين وغتحيد فيهم ادابتاسيون وغتحيد هادو وصافي. انت عندك سميتو انت عندك كروسكال اون جينيرال. وبالنسبه للبير دونك هاد البير اللي تنستعملوه هنا غير بوغ باش يعاوننا في هذيك البارتي ديال اونيون واش تيكريي السيكل ولا ما تيكرييش. اوكي دونك سي سا. دونك ملي دير لاربر ديالك غيعطيك سا دونك الريزولطا ديال داك الشيء. اوكي هذا دونك on va prendre des دونك الريزولطا غتكون كوم سا. دونك نمشيو ليكزيرسيس 2. exercice 2 c'est ça exact non c'est pas exercice 2 exercice 2. ok oui c'est exercice 2. ok we will هو دونك في الاكزرسيس 2 قلنا راه هادو بجوج راه امبوزيها هما تيكونوا في الاول نيت صافي. دونك غننزلو دونك غنلقاو هذيك الريزولت اللي بانت لينا دابا هذه هي. دونك الا بغيتي ترسم ديك لاغبغ راه تكون كوم سا. بالنسبه للاغبغ ديال لو بو مينيموم راه سي اون اربغ راه تمشي هكا تا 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 بوم بوم بوم. اوكي ما كاينش واحد السيكل، ما كاينش واحد السيكل هنا. كو درزنا واحد ليزون راه غيولي عندنا سيكل. دونك هنا لاربر ما كاينش السيكل. وهنا راه حيت كاينين جوج اللي عندهم ميم بوا مثلا اون بو فيغ واحد الانتر الايشونج ناجوتيو هذا هنا. اوكي ونحيدو واحد من هنا دونك حيت عندهم لو بوا 4 هذا. اوكي هاد جي كا. اوكي سوا غنديرو كا افيك جي هنا سوا غنمشيو لهنا نديرو جي كا. دونك داكشي سا ديبون د لامبليمونطاسيون شكون فيهم اللي اختاريتي الاول شكون اللي سبق واش هذا ولا هذا. اوكي دونك سي سا لاربر دو بوين مينيمال كيما تشوفوا سي كوم سا توجور لا بريزونتي. لا جاتي لداك لاربر الاول سي سا الغراف الاول سي سا والريزولتا هي هذاك الاخر اللي ما فيهش السيكل. دونك سي سا ميرسي بيان. دونك جو في بارلي سور دي اس او ابري باش تفهموا مزيان. دونك ما تبخلوش علينا بواحد جيم سبسكرايب وبارطاجي افيك فوز امي كيما تنقولوا توجور باش حتى هما يستافدوا. دونك bon courage tout le monde.